نفسي ديما دايرة، كنصح اي بنت زعما ما تضيعش راسها مع شي واحد اللي ما عطاش قيمة ديالها وما ماسح لها كرامتها في الارض. ما هادشي ما عنده حتى شي معنى، خاصها تكون هي. المشاعر كديمودا اكرام، قلتي لي بان démodé. démodé، وهادشي صراحه. مشاعر ديمودا، الحب ما كاين. لا، ماشي ما كاينش. وبيني وبينك، انا واحد الانسان انه تيخاف عليا، تيبغيني، موفر ليا، ما غاديش نقول لك ما نهضرش لك على واحد ال côté ديال انه تيعطيني ولا à part، ما تنهضرش على داكشي. انا باش ما يقولكش زعما هادي راه واقيلا مزوجه شي واحد لاباس عليه وما بخلي ما داير داكشي. علاش لا؟ شوفي، وغادي نكون عاوتاني انانية الا كذبت ان نقول لك بانني خصني ناخذ راجل في نفس المستوى ديالي. بغيتي راجل لاباس عليه؟ ماشي لاباس عليه، زعما يكون في المستوى ديالي. ما يكونش قل منك. يضيفني واحد الراجل نجلس انا ضربه تماره وكنصرف عليه، واش تبغيها لراسك؟ ما تبغيش تعاوني معاه على الحياه؟ ممكن تعاونوا، ولكن خدام تنسى. في نفس ال niveau ديالك. تقريبا نقولوا ماشي مشكل. ولكن قلبك لك. انا الصراحة زعما انا كبرت في واحد الجو، زعما ما غاديش نقول لك حنا راه لاباس علينا ولا حنا كبرنا في واحد الجو عندنا ما عندنا ما خصنا كيف كنقولوا، mais كبرت على داك ديال بابا كان ديما مفرحنا، ديما كيجيب لنا les cadeaux، surtout انا كنت عزيزه عليه بزاف وسط البنات، كان ديما بابا كيفرحني وكيجيب لي les cadeaux وكيشري نفس ال tenue اللي لابس، كنشري انا وياه نفس ال survêt، نفس ال basket، وكنخرجوا كنديروا رياضه، وكان كيشجعني حيت كنت كندير واحد sport. يعني واش فهمتي؟ انا مولفه، بغيت واحد الراجل انا يفرحني ويجيب لي cadeau باش ما نكونش زعما كذابه.